فتاة يتيمة تجلس على حجر وتبكي. لا أحد يعرف قصتها ولا أحد يهتم، حتى مر بها شيخ قبيلة، اقترب منها وسألها سؤالا واحدا كشف سرا دفينا عمره 15 سنة. هذه القصة ليست عن البكاء، بل عن القدر حين يقرر أن يعيد الحق لأصحابه مهما طال الزمن. في ليلة شتوية قارسة، خرج أحد وجهاء العرب في رحلة قصيرة لزيارة صديق قديم في قرية مجاورة، وكان برفقته ابنه الشاب. كانت الرياح تعصف بالرمال والبرد يلسع الوجوه، حين لمح من بعيد فتاة تجلس على أطراف الطريق ترتجف من البرد ودموعها تنهمر على وجنتيها. اقترب منها وترجل عن فرسه وقال بصوت حان: ما الذي يبكيك يا ابنتي؟ ما عاش من أوجع قلبك؟ رفعت رأسها بخوف وعيناها تلمعان بالدموع وقالت: اتركني وشأني، فأنا لا أملك في الدنيا إلا الله. لكنه أصر أن يعرف قصتها، وبعد صمت طويل بدأت تحكي. قالت إنها يتيمة منذ نعومة أظفارها، التقطتها أسرة فقيرة وأحسنت إليها، حتى جاء يوما رآها فيه رجل ثري فأعجب بجمالها وخطبها لابنه. في البداية كانت حياتها معه هادئة، لكن سرعان ما تحولت إلى جحيم، إذ كانت أم زوجها وأخواته يملأن قلبهن الحسد والغيرة من جمالها اللافت، فبدأن يعاملنها كخادمة، يثقلن عليها بالأعمال ويهنها بكلمات جارحة عن أصلها ونسبها. أما زوجها فكان في البداية يدافع عنها، لكن مع الوقت انقلب عليها وصار يصدق ما يقال عنها ويعاملها ببرود. وفي يوم مشؤوم قررت أخت زوجها الكبرى أن تنفذ خطة للتخلص منها. أحضرت عقدا ثمينا من الذهب واللؤلؤ ووضعته خلسة بين طيات عباءتها، ثم خرجت تصرخ أمام الجميع: عقد ثمين، لقد سرق! تجمع أهل البيت وبدأت أخت الزوج تتظاهر بالبكاء، ثم أشارت إلى الفتاة قائلة: آخر من دخل الغرفة كانت هي، لا أحد غيرها. حاولت الفتاة الدفاع عن نفسها: لم ألمس شيئا ولم أدخل غرفتك إلا لأضع وسادا على السرير. لكن أم الزوج صاحت بغضب: كفى كذبا، نحن نعرف إنك جئت من بيت فقير، والفقيرة لا تقاوم الذهب. بدأوا يفتشون أغراضها أمام الجميع، حتى وجدوا العقد مخبأ في عباءتها. شهقت الفتاة من الصدمة، فقد أدركت أن أحدهم دسه هناك لتوريطها، لكن لا أحد صدقها، حتى زوجها نظر إليها بعين الشك وقال ببرود: لم أعد أحتمل فضائحك، اخرجي من بيتي قبل أن أجعلك عبرة. في تلك الليلة جلست الفتاة في غرفتها، قلبها يشتعل بالظلم، وعرفت إن بقاءها بينهم يعني المزيد من الإهانات. انتظرت حتى نام الجميع، ثم خرجت في الظلام تمشي بلا وجهة، حتى وصلت إلى بئر قديم وجلست على حجر قريب منه تبكي بحرقة، جائعة وخائفة. كان الرجل يصغي إليها وعيناه تلمعان بالدهشة، فقد لاحظ شبها كبيرا بينها وبين ابنته التي فقدها قبل 15 عاما في حادثة غامضة، لكنه كتم الأمر في قلبه حتى لا يصدم ابنه، ثم قال لها: من اليوم أنت في حمايتي، وسأكون لك أبا ولن أتركك. بعد أيام، وبينما كانت تساعد في إعداد الطعام، انزلق كم ثوبها فظهرت على كتفها علامة مميزة، نفس العلامة التي كانت على ابنته المفقودة. لم يتمالك نفسه وأخبرها بالحقيقة. توقفت أنفاسها، ثم ارتمت في حضنه وهي تبكي: أبي، كنت أراك في أحلامي ولم أظن أني سألقاك. لكن فرحتهم لم تدم طويلا، إذ جاء زوجها ومعه أهله يطرقون الباب يتهمونها بالهروب. وقف الرجل أمامهم وصوته يزلزل المكان: هذه ابنتي، ومن اليوم لن يجرؤ أحد على إهانتها. إن أردتها زوجة فستعيش في دار مستقلة ولن تخدم أحدا من أهلك. وافق الزوج على مضض، لكن قبل أن يغادروا جاء راعا يلهث. هناك قطاع طرق هاجموا المراعي وسرقوا الإبل والغنم وقتلوا أحد الرعاة. أمر الرجل فرسانه بالاستعداد وانطلقوا نحو المراعي. كانت المعركة شرسة والسهام تتطاير، حتى هرب اللصوص تاركين قتلاهم وأسر زعيمهم. عادوا بالمواشي واستقبلهم أهل القرية بالهتاف، لكن عيونهم كانت تراقب الفتاة. بعضهم يهمس: بنت ملوك، وآخرون يقولون: لا، إنها بلا أصل. مرت الأيام وتغير حال الزوج وأهله وأصبحوا يحترمونها،
بل ويعتذرون لها. وبعد أشهر بني لها بيت واسع وصارت تعيش فيه كأميرة وتزور والدها باستمرار. أما أهل القرية فصاروا يروون قصتها للأجيال ويقولون: سبحان من يرد الضال ويكشف الحق ويجمع الشمل بعد طول فراق. لو وصلتوا لحد هنا يبقى أكيد القصة عجبتكم. يا ريت تدعمونا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلكم كل جديد من حكايتنا. قصص كتير مستنياكم، ما تفوتوش حاجة. سلام.